صبر. لو المشكلة بالوال ايش يبين عندك؟ الوال ما ينزل فوق يعلق. ولا لا ولا رام. اما يلعب فوق وتحت، يكون عندك كويل، يكون عندك بلاك، انت كلهم مغيرين. ايوه عندي نعم. انجكتر 90%. نظفت ما الحين نظفت انت؟ فصول نظفون انت موجود شفتهم؟ لا شوف كيف انت خليت تورح. لا عادي اقول لك نظفت لك.